مفكوك كارتير عشان فيه تهريب زيت. هذا مفكوك كارتير غسلنا دحين وبجي جديد. هذا صوفة ماكينة خلفي، هذا غير خلاص، قديم هذا. هذا ركبته جديد. باقي دحين ركب كارتير وبعدين ركب هذا جير بوكس. هو جير بوكس هذا صوفة ركبته جديد. باقي صوفة خلفي هذا لسه، الحين شوية يجي وركب. باقي كارتير هذا ركب جديد، كارتير فلتر سوا يجي، وهذا كارتير حقه قديم، زيت مرة وسخ. زيت جير بوكس لازم غير.